السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم غادي نقدم لكم الدجاج بالدغميره ديال العراس. المهم انا غير دجيجه وحده اللي كاينه عندي غادي نديرها معكم. الدجاج بعد ما كنغسلوه ونشفوه الى اخره، كنعاود انا كنشدو بهاد الكاغيط كيف كتشوفوا وكنشفو من الداخل، نحيد منه داك الدم ونحيد منه لا باقا شي حاجة نحيدها. دائما هاد الكاغيط راه كينفع في الدجاج، نمسحو مزيان من الداخل وعلى برا، ما نخلي فيه حتى حاجه. وانا غادي نرجع عندكم. هانتوما البنات، هنا في ال hachoir غادي ندير بصيله صغيره، تومه. انا التومه هانتوما كي كتشوفوا طحنه ودايره ليها الزيت وكنخدم بها دائما. هذا الحامض مصير، دابا نديرو معاكم. هذه انا عندي هنا نص حامضه، هانتوما كي كتشوفوا كنرقدو وكنخليه. هانتوما الربيع اللي درت معاكم، هادشي غنديرو في ال hachoir وغنطحنو ورجع عندكم. هانتوما البنات، هانتوما كي كتشوفوا هاد التومه، الحامض مصير، البصله، الربيع كي كتشوفوا. غنزيد واحد الكويس ديال الماء ها هو وغادي نطحن. الخليط ديال الربيع والثومه والحامض والبصله. هنا هانتوما كي كتشوفوا هنا عندي خليط بين البزار الابيض، معلقه نص معلقه ديال البزار الابيض، معلقه كبيرة ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم البلدي، معلقه ديال القزبر حبوب، والراس ديال معلقه ديال العطريه ديال الدجاج. هانتوما كي كتشوفوا انا غادي نخلطها، ها هي غادي نخلط العطريه كي كتشوفوا، ها هي قدامكم. كل من البزار، البزار دائما ما كنكثروش، دائما تنقولها لكم. هانتوما عندنا البزار، الراس نص معلقه، سكينجبير، الخرقوم، وشوية ديال المروزيه ديال الدجاج اللي هي قاقله وبسيبيسه وشوية ديال الكبابه. هانتوما كي كتشوفوا ها هي. غنزيد واحد شوية د الماء وما غنديرش الملح لان دايرة الحامض. هانتوما وغناخذ واحد الكنور ديال الزعفران، ها هي، ها هي كي كتشوفوا، ها هي. انا ما عنديش الزعفران الحر، واللي عنده الزعفران الحر يدير الزعفران الحر. انا غادي نخلط هذا الخليط وغادي نرجع عندكم. هانتوما البنات، ها الشرموله دابا غادي ندير فيها الدجاجة ونشرملها. نتوما ديروا اللي يعجبكم، بغيتو ديروا 4 دجاجات، بغيتو ديروا اللي يعجبكم. دابا هاد الدجاج غادي نتقب ليه الصدر، انا متقبه ليه الصدر هنا وهنا، وغنتقب هنا حيت انا كنصور غير بوحديتي. هاد البلاصة هادي كنتقبها، ها هي شفتوا ديال الفخاد كنتقبها، وكنجي لهنا لهاد البلاصة هادي وكندير واحد الثقب هنا هنا هنا، وكنعاود لهاد البلاصة حتى هي كندير فيها الثقب. هانتوما كي كتشوفوا باش ندير شرموله. انا دابا شرموله غندخلها ما بين الجلدة واللحم، وغادي نعاود الفخاد غادي نعمرهم. هانتوما غادي نشرملها ورجع عندكم. هانتوما البنات، هاد الدجاجة ها هي كي كتشوفوا، ها هي مشرمله. دابا غادي ندوز ان شاء الله نطيبها انا معاكم. هانتوما البنات، انا عندي كيلو ديال البصله، كيلو ديال البصله بصيله صغيرة خديتها من الكيلو، طحنتها في ال hachoir مع الحامض ومع سميتو الربيع والثومه، طحنتهم هما اللي شرمت بهم الدجاج. ها هو هنا ديك البصيله، الباقي من الكيلو ها هو كي كتشوفوا. نتوما ديروا البصله البيضاء، انا البصله اللي كاينه عندي درتها، نتوما ديروا البصله النحاسيه. هانتوما كيلو اللي بقى منو ها هو غندوزو في ال hachoir. هانتوما البنات، ها البصله دوزتها في ال hachoir، ها هي كي كتشوفوا اللي بقى من الكيلو، حيت انا خديت غير بصله صغيرة. هانتوما البنات، هاد الدجاجة انا درت ليها الماء طايب، ماشي طايب غير شوية دافي. هانتوما كي كتشوفوا ها هي غادي نخليها طيب بلاتي شوية، نخليها تغلى ونزيد الزيت. وهنا معكم نزيد واحد المعلقة ديال السمن ونرجع عندكم. هانتوما البنات، انا كنتكو. هذيك الدجيجه، وانتوما اللي الكمية اللي بغيتو ديروها ديروها. انا هاد الدجاجة درتها انا ووليداتي كي كتشوفوا. ها هي دابا غادي نزيد الزيت ونزيد مع كاس ديال الزيت ومعلقة ديال السمن. البنات هانتوما ها البصله اللي درت معكم، هانتوما ها العطريه اللي غندير فيها بحال كي درت في سميتو في الدجاج غنديرو معكم. هانتوما الدغميره اللي درت معكم ديال الدجاج بعد ما حيدت ديك الدجاجة دخلتها الفران، يا اما ندهنها غير بالزيت، الزويته ديالها هذه اللي كتشوفوا خديت منها ودهنتها. هانتوما كي كتشوفوا البنات هاد الدجاجة اللي درت معكم اليوم، هاد الدجاج ثقوا بيا راه كيجي رائع، جربوه وردوا عليا وبالصحه والراحة.